السلام عليكم ورحمة الله الزبناء ديالنا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في les magasins حمزة تيك. اليوم بغينا نديروا الاخوان واحد العرض لهذا الحاسوب. هذا حاسوب تبارك الله غني على التعريف. اليوم راه كنهضروا عليكم على ال HP EliteBook 1030 G2، la configuration ديالو i5 7 génération ب 8 جيجا في la RAM، 250 giga SSD في stockage، l'écran 13.3 pouces، c'est un PC tablette. Bien sûr كتعرفوا بان ال PC c'est un PC tactile، clavier rétro-éclairé، عندكم l'empreinte digitale، عندكم la reconnaissance faciale، c'est un PC en aluminium. هذا ال PC الاخوان راه c'est un PC 360 degrés، يعني سبحان الله هذا ال PC راه غني على التعريف، زعما بلا ما نكثروا عليه الهضره. الا بغيتو تشوفوا واحد la vidéo راه كنت درتها بالتفصيل فيها شي 6 دقائق، هي غتلقاوها هنايا، واحد la vidéo في يوتيوب هضرت على التفصيل على هذا ال PC. المهم الاخوان هذا الحاسوب هذا كنا حاطينه ب 3500 درهم، دابا غديروا ليه فقط 3300 درهم، 3300 درهم avec un cartable cadeau. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا، حنا كنتواجدوا في مدينة سلا الجديدة قبل مع مسجد محمد السادس الكبير. اللي بغى يتواصل معنا عن طريق الاتصال او عن طريق الواتساب او يدير ال commande ديالو مباشرة على الموقع. العدد اللي بقى عندي فيه بعض القطع، يعني 5 ولا 6 الحبات ولا 7 وقيله اللي بقاو، 3300 درهم الاخوان، ما تضيعوش هذه الفرصة هذه وتبارك الله عليكم.